شعره كيرلي وابيض وهذا. هنبدأ حكايتنا في أواخر القرن ال18، الوقت اللي حصل فيه أول سياسة مقاطعة في دولة بريطانيا العظمى، لما قرر سكان بريطانيا المحليين مقاطعة السكر، لأن السكر ده ناتج عن طريق استعباد جنود بريطانيا للفلاحين الهنود في جزر الهند الغربية، وكانوا بيعاملوا الهنود معاملة العبيد وبيتاجروا بيهم بكل إهانة وذل. على حسب المصادر فحملة مقاطعة السكر انتشرت بشكل كبير جدا في وقتها، وانضم ليها ما يقارب 300 ألف بريطاني، عشان بعد فترة مبيعات السكر الناتج عن عبودية الهنود تنزل تحت الأرض قصاد ارتفاع مبيعات السكر الناتج عن عدم العبودية. وفضلت الحملة مستمرة من أسابيع لشهور، وبعد فترة وبسبب تضرر الحالة الاقتصادية بشكل كبير صدر قرار من دولة بريطانيا العظمى بإلغاء العبودية، وبكده يكون انتهت الحرب الاقتصادية الأولى بفوز سكان بريطانيا بفرض رأيهم في إلغاء تجارة الرقيق. هذه المنطقة تعرضت إلى قصف عنيف، منزلين دمرا بالكامل سويا بالأرض، نستطيع أن نستمع إلى أصوات الناجين تحت هذه الأنقاض، وسيارات الدفاع المدني وسيارات الإسعاف قبل قليل انسحبت وهربت من المكان، لأن جهاز وعناصر من الشرطة طلبوا من الناس الابتعاد عن هذا المكان خوفا من تعرض منزل قريب بحسبهم إلى القصف. المقاطعة هي عبارة عن حرب، لكن حرب بدون سلاح وبدون صوت وبدون حركة. المقاطعة هي حرب اقتصادية بتهدف إنها تحارب اقتصاد دولة بعينها أو اقتصاد مجموعة من الدول، وده بسبب نوع من أنواع الخلاف معاها أو نوع من أنواع الاعتراض على قرار أو حكم أو تحكم وفرض. في الوقت الحالي اختلف مفهوم وتكنيك الحرب عن زمان. زمان كانت الحرب بالسلاح والاشتباكات، لكن دلوقتي ظهر نوع آخر من الحرب ليه تأثير أقوى وأشد من حروب الأسلحة: الحروب الاقتصادية. الحرب الاقتصادية من أخطر الأسلحة اللي ممكن تمر على أي دولة، ولأن الدول الأجنبية ماشية بمبدأ عض قلبي ولا تعض رغيفي، فخوفهم الدائم هي فكرة انهيار اقتصادهم وإفلاسهم، وهي دي النقطة اللي بتلعب عليها سياسة المقاطعة. الروح هذه روح الروح، لا حول ولا قوة، هذه روح الروح. الله روح. وين طارق؟ في الفترة اللي فاتت انقسم الرأي العام لفئتين. الفئة الأولى، ودي الفئة اللي كانت شايفة إن المتضرر من سياسة المقاطعة هي الشركات الأم والاقتصاد الأجنبي، أما الفئة التانية شايفة إن المتضرر هو اقتصاد البلد اللي بتقوم فيها المقاطعة. فيا ترى أنهي وجهة نظر فيهم هي الصح؟ في فرق بين مقاطعة فرع من فروع الشركة الأم على أرضها الأجنبية، وفرق بين مقاطعة فرع لمستثمر محلي حاصل على امتياز أو حاصل على حق استخدام العلامة التجارية الخاصة بالشركة الأم، مقابل إنه يدي للشركة الأم نسبة من الأرباح كل سنة. في الحالة الأولى بيكون الضرر الواقع على الشركة الأم كبير جدا، لأن الضرر بيكون واقع على أرباح فروعها الأصلية، وأرباح الشركة عبارة عن مجموع أرباح فروعها، فلو فرع واحد بس أرباحه قلت فبالتالي هتقل أرباح الشركة الأم بشكل مباشر. أما في الحالة التانية الضرر هيقع على المستثمر المحلي الأول ثم على الشركة الأم، لأن المستثمر المحلي بيكون هو المسؤول الوحيد عن رواتب الموظفين، وهو المسؤول الوحيد عن شراء المنتجات، ومتكفل بكل المصاريف، وفوق ده بيدفع نسبة من أرباحه للشركة الأم عشان ياخد حق العلامة التجارية الخاصة بيها. طيب كده نقدر نقول إن مقاطعة الفروع المملوكة للمستثمرين المحليين غلط؟ لا، مش كده. المقاطعة في الحالة دي هيكون ليها تأثير أكبر بكتير من الحالة الأولى، لأنها هيكون ليها تأثيرين مهمين جدا. أول تأثير هو إنها هتقلل أرباح الشركة الأم،
فبالتالي هتقلل الاقتصاد الأجنبي. تاني تأثير وهي إنها هتدي فرصة لتشجيع المنتجات المحلية في إنها تظهر بفعالية كبيرة. على سبيل المثال في الفترة الأخيرة أعلنت شركة مشروبات غازية مصرية إنها قامت بتوسيع نطاق توزيع انتشار منتجاتها لتشمل عدد كبير جدا من المحافظات. وشركة تانية غيرها أعلنت إنها استقبلت أكتر من 15,000 سيرة ذاتية بعد إعلانها عن قبول موظفين، وطبعا ده بيساعد بفعالية كبيرة في رفع اقتصاد بلدك. في الظروف الحالية اللي احنا فيها وبسبب مقاطعة الشعوب العربية للمنتجات والشركات الأجنبية تضامنا مع أحداث غزة، فتأثير المقاطعة ده بدأ يظهر بالفعل، وبدأت أسهم الشركات الأجنبية في الانخفاض. لكن عشان نحدد تأثير المقاطعة بشكل أفضل وفعال لازم نحدد بعد مرور فترة من حركة المقاطعة. أنا صامت صامت أنا صامت. أحمل مين؟ أحمل المرة المقصورة ولا أحمل الولد المعاق؟ وراح 15 لو هدت البيت أنا صامت، أنا صامت صامت أنا صامت. قال لي وين أروح؟ خليه يهد البيت علي، صامت وين راح أروح؟ أين المفر؟ إذا ربك يوم الإذن مستقر، إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. حرب فلسطين مش حرب الشعب الفلسطيني بس، هي حرب كل عربي وكل مسلم وكل إنسان فاهم معنى الإنسانية. والمقاطعة عمرها ما كانت ولا هتكون فترة وهتعدي أو هدنة وهتخلص. إحنا ما قطعناش بس، إحنا استغنينا عن كل منتج بيدعم المجازر الغير إنسانية، استغنينا عن أي منتج بيأيد قتل أطفالنا وأخواتنا في غزة. يمكن ده السلاح الوحيد اللي في إيدك وإيدي، يمكن دي الحاجة اللي تخلي ضميرنا مرتاح ولو بجزء بسيط. لو ده اللي هتقدر عليه يبقى اوعى تتردد مرة في إنك تنفذه، وده هيفضل أقل حاجة ممكن نساعد فيها إخواتنا وأهالينا في غزة. وافتكروا دايما إن مهما مرت وفاتت السنين هيفضل اسمها معروف، وهو فلسطين. تحيا فلسطين ويحيا الشعب الفلسطيني، شعب العزة والكرامة والقوة والحرية. يا جماعة فيش صوت طيارات سامعين، صار هدنة يا جماعة. والله من حد ما سمعت الهدنة فرحت كثير يا جماعة. بس هذه الهدنة مؤقتة 4 أيام بس. يا رب في هذه الهدنة تنحل الأمور وتصير هدنة أبدية. والله الدنيا حلوة هيك بدون نسيت زمان. فرحت كثير.